من الأس 1. هسه وقتكم الجهال، لا الصبح نقدر نصور، لا بالليل نقدر نصور، لا الفجر نقدر نصور. شنو هاي؟ جاهل لا المدارس تخليه يقعد بالبيت، لا البرد تخليه يقعد بالبيت، لا الأمة العربية تخليه يقعد بالبيت. كنت جاهل كان علي الشارع حصراني والله العظيم، مو كانت ولا تخلينا نطلع. قل لي الشارع شنو؟ هو صدق والله الشارع شنو والكعبة. وهذول مسربتين 24 ساعة، هم بايسكلاتهم ويفترون. اقعد ببيتك، اقعد اقرا، اقعد اشوف مستقبلي. الاهالي ما بي حيل وراسه يوجعه، خلى مدد وخلى رجله على شو اسمه مال التلفزيون الميز والتفت بعض. على شنو عوفيهم لا يدوخون. لا هاي 5 على 2 ناقص 1. اذا كان الاس كسر.